الشعب صاحب السيادة، السلطة للشعب. الدستور اللبناني المنافق ما بيعطي السلطة للشعب. من المفترض أنه النائب بياخد وكالة من ناخبينه لحتى يشكل السلطات. تفضلوا شوفوا نظامنا السياسي. والنائب سجيع عطية منحيي صدقه، ولكن ما بيكفي واحد يكون صادق ويخبرنا على البلاوي يلي بيشارك فيها. ما في طيب plan A جوزيف عون، OK، طيب plan B، plan C، ولا plan A، plan B، plan C، جوزيف عون، الله معك، sans discussion. Sans discussion. الرئيس ماكرون بيقول لهم للنواب هيدا هو رئيسكم، ما في خطة باء، ما في خطة جيم، ما في غيره، sans discussion، دون نقاش. يعني هذه المذلة لنوابنا. نحن شو يا مثقفين يا انتليجنسيا لبنانية يلي ناطرين انتخابات 2026 بدكم تفوتوا على هذا النظام؟ ما تعلمنا من 2018، ما تعلمنا من 2022. رئيس الجمهورية يلي مفترض ينتخب من الشعب مباشرة، رضينا بهذا النظام يلي بيقول ديمقراطية تمثيلية، صاروا شو بيبيعونا وبيسمعوا لبرا. شو بده برا؟ بنعمل لبرا مصالح دول. المشكلة انه معظم الناس بيقول لك ما كل عمرها هيك. يا خيي، ما امتى بدنا نغير اللي هيك؟ اذا نحن ما غيرنا اللي طول عمرها هيك، حيجي كائنات فضائية؟ نخبة تغييرية بلبنان أشد جهلا من عامة الناس في مجال السياسة.